يلا يا جماعه هنبدا فيديو جديد وان شاء الله هيعجبكم. وقبل ما نبدا هنصلي على النبي. الفيديو بتاعنا النهارده ايه؟ عن الجنيه واشكال الجنيه. لكم معايا كده ده ايه الجنيه، تفعيل زر الجرس واللايكات بتاعتكم الجميله والاشتراك. شكرا عن اي حد بيشترك عندي، ويا رب يا رب حال ايام المفترجه يرزقنا جميعا يا رب، ويصب علينا من الحلال صبا كالماء، ويجعل من كل ضيق المخرج لكل انسان فينا يا ارحم الراحمين يا رب العرش العظيم. كرمنا جميعا ان شاء الله من فضل الله. قبل ما نبدا بقى صلي على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. ده بقى ايه اشكال الجنيهات بتاعتنا. الجنيه بقى مصر ايه بقى له كام شكل. ده شكله اهو يا جماعه مكتوب عليه ايه بنك الاهلي المصري. ده سنة كام؟ سنة 1957. ده الشكل بتاعه. وده سنة كام؟ سنة 1967. وده الشكل بتاعه. الشكل التاني ايه ده شكله وده شكل. وده الجنيه البني شكل طبعا مختلف خالص خالص. ده الشكل التاني. ده سنة كام؟ 1976. ده كده الشكل التالت. تعالى بقى ايه الشكل الرابع بقى اللي هو ايه الاخير بتاعنا النهارده. ده الشكل بتاعه. ده سنة كام؟ سنة 2022. وده الجنيه بتاعنا. احنا كلنا عليهم كان من الناس اللي بحب الجنيه المصري جدا وبحب مصر جدا جدا. انا يا جماعه من الناس اللي بحب الجنيه المصري جدا جدا. ربنا يا رب يحفظ بلادنا ويجعلها عمار. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.